لك يا شباب، هذا ايمت بده يجي؟ يا زلمة طقينا شوب. هذا لسه ما اجى. لك افتحوا الباب قبل ما يجي، لك افتحوا الباب قبل ما يجي. وين الوداعة مختفيين وينهم؟ ابوي يا شباب اذا بيجي ابوه ايش راح اساوي؟ بتعرفوا يا شباب اذا بيجي لا لعب بالمصاري لعب، لتصير ريحتي كلها مصاري. اوه اذا بيجي بدي اخلص من هالضيعه واخلص منك انت بالذات. ليش حتى تخلص مني يا كلب؟ لو مو انا بالضيعه حقك فراق انت. ايش فيها يا شباب؟ ليش اهل الضيعة كلها مجمعين هون؟ انت مالك خبر انه جاي واحد من اوروبا وبده يتحدى الضيعة كلها، واللي راح يربح راح يعطيه 100,000 دولار. جاي من اوروبا؟ اجي والله اجي، اجي والله اجي، اجي والله اجي، اجي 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 اهل الضيعة والله اجي، اجي والله اجي، اجي اجي والله اجي يا شباب والله اجي ابوه. شباب يا شباب رجعوا عن السيارة هيك، ما بدي اشوف ولا واحد ولا بنلغي المسابقة. رجع هيك، رجع هيك، رجع هيك يا معلم. جوازي. نطلع على اوروبا، انا بدي، انا بدي اروح اوروبا. شوفوا يا اهل الضيعة، بعرفكم عن نفسي، انا العراف جيسون. انا بتحداكم كلياتكم حدا يقدر يغلبني بذكائي وتنبؤي بالمستقبل، ويلي رح يقدر يغلبني رح ياخذ هي ال100,000 دولار. حلال زلال عليك. يا معلم، انا يا معلم يا استاذ. رجعوا لورا، رجع هيك، رجع هيك، رجعوا لورا يا شباب، كل واحد يروح على بيته، نحن رح نجيكم واحد واحد. انت عجبتني، تعال. هذا رح يضل هون، انتم كل واحد بتروحوا على بيته، نحن رح نجيكم واحد واحد. يلا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا يا استاذ، يا ميت مرحبا. تتحداني اعرف كم غنمة في عندك بنظرة واحدة بس؟ لك خليني اجرب حظي هالمرة، يا بتزبط وبصير غني يا بيروح الغنم. يا سيدي بتحداك تعرف كم غنمة عندي. عندك 73 غنمة. لعبة شلون عرفت؟ راح الغنم. بركاتك يا شيخ جيسون، بركاتك. روح خلي وقتها يلا. تتحداني اعرف كم شجرة في بأرضك؟ يا باخذ الأراضي كلياتها يا بتاخذ ال100,000 دولار. شو مفكر تضحك علي مثل ما ضحكت هلا بالغنم؟ انا شجراتي عندهم شجرة شجرة، تعبان عليهم اكثر ما تعبان اولادي. هلا بنشوف. عندك 2722 شجرة. لك شلون عرفت؟ الله لا يوفقك، راحوا الاراضي، راحوا الاراضي، راحوا الاراضي، لك راح الحمام، راح الحمام. الله لا يوفقك، راح البيت، راح البيت، الله لا يوفقك. هلا هاد اللي مجننكن واللي شلحكن كل املاككن؟ ايه هذا هو. طيب معلم، انت تحديت كل الضيعة، تتحداني الي؟ وعلى شو بدك تتحداني؟ رح اسألك سؤال، اذا عرفته رح اعطيك كل الاملاك اللي عندي، واذا ما عرفته رح تعطيني ال100,000 دولار وترجع املاك الضيعة. يا سيدي موافق، شو هو السؤال؟ بدي اياك تعرف شو مدفون تحتك. تحتي؟ في كنز مدفون تحتك وبدي اياك تعرف شو اللي مدفون جوات الكنز. لك مصطفى، انت خبرتني شقد في غنم بالضيعة وشقد في عدد اراضي وشقد في دجاج وشقد في حمام، بس ما خبرتني انه في كنز مدفون تحتي. والله ما بعرف يا معلم، اول مرة بسمع هالجربان دافن كنز تحتك. ولا يهمك، شو بده يكون دافن يعني؟ اكيد يا ذهب يا مصاري. سهلة كتير. ذهب. لا. مصاري. لا. الماس. إيه لا. لكن شو دافن؟ معناتها اعطيني ال100,000 دولار لهون وهات سندات الضيعة، هات لهون، هات لك، هات لهون. بعد هيك انت قوم بعد هيك. معلم شو تتوقع يكون مدفون جواته؟ اكيد شي غالي كتير. يا اهل الضيعة تعالوا لهون. هيك هدول. لك شو هاد دافن كلسونك؟ لا هذا كلسون جدي، انا كنت عرفان رح يجي يوم كلسون جدي يعملني غني. الله لا يوفقك، ورطتني. يعيش كلسون جدك، يعيش. يعيش كلسون.